يلا نعمل مربع. تعالى طب هنحط دي فين؟ حطها هنا. سيبي يا ياسين نعمل مربع بالصلصال. يلا طب ودي هنحطها فين؟ امسك معايا كده نحطها هنا. يلا سيبي يا ياسين. يلا طب وده هنحطه فين؟ بص ده ايه ده يا ياسين اللي احنا عملناه ده؟ ده اسمه ايه؟ اسمه ايه؟ مربع. مربع. تيجي نعمل واحد زيه؟ يلا امسك اعمل لي واحد زي ده. لا هنا يا ياسين بص. يلا بينا. وده هنحطه فين؟ هنا. هنا برافو. طب وده؟ امسك حطه هنا. وده يا ياسين حطه فين؟ امسك يلا قولي هنحطه فين؟ برافو نحطه هنا. ده اسمه ايه ده يا ياسين؟ مربع. ده اسمه ايه؟ ده اسمه ايه؟ ياسين اسمه ايه ده؟ مربع. شاطر.